Bonjour mes chers élèves. اليوم غنشوفوا la leçon numéro 7. يعني هاد الدرس هذا كاين الأستاذ اللي كيديرو مباشرة من الدرس ديال لي تخوا زيتا فيزيك دو لا ماتيير، وكاين اللي كيخليه حتى هاد يعني مورا لا بريسيون اتموسفيريك، ولا كيخليه حتى تنوصلوا لواحد الدرس يعني اللي داخل فيه ديال لي ترانسفورماسيون فيزيك ديال لي زيتا دو لا ماتيير. يعني حنايا غنحاولوا نديرو هنايا قبل من الدرس ديال لا شالور. هنا نبداو على بركة الله. لو موديل بارتيكولير دو لا ماتيير، يعني النموذج الجسيمي للمادة. إذا هنا جو في ابروندر يعني نتعرف على كونيتر، يعني أتعلم كونيتر لو موديل بارتيكولير دو لا ماتيير، نتعرف هاد النموذج ديال الجسيمي ديال المادة. explique les propriétés caractéristiques de chaque état de la matière à l'aide du modèle particulier. إذا هنا نعرفو كيفاش نفسرو الخصائص المميزة لكل حالة ديال المادة على يعني بواسطة هاد لو موديل بارتيكولير أو النموذج الجسيمي للمادة. إذا حنا كنا ديجا عرفنا أن لي تخوا زيتا فيزيك دو لا ماتيير أو الحالات الثلاثة فيزيائية للمادة هي الحالة الصلبة، السائلة، الغازية، يعني سوليد، ليكيد إي غازو. دابا غنعرفو لو موديل بارتيكولير ديالهم. إذا هنا قالك chaque gouttelette de ce jeu jette d'eau est constituée de milliers de parties très petites. إذا هنا قالك كل قطرة من هاد يعني الانتشار ديال الماء تتكون ليا من الآلاف ديال الأجزاء، يعني تري بوتيت، يعني صغيرة بزاف. يعني هنا كل قطرة كتكون بزاف ديال هادو هما لي بارتيكول اللي غادي نسميوهم لي بارتيكول، يعني الدقائق. Comment un modèle peut-il nous aider à représenter et expliquer les états de la matière؟ قال لك كيفاش واحد النموذج يقدر يعاوننا يساعدنا باش نمثلو ونفسرو يعني لي زيتا دو لا ماتيير او الحالات ديال المادة اللي هما دوك الحالات الثلاثة الفيزيائية، يعني الصلبة، السائلة، الغازية. تري بيان. هنا موديل بارتيكولير يعني نشوفو نموذج جسيمي، يعني جسيمات. هنا لاحظوا معايا قال لك comment pouvons-nous représenter la matière، كيفاش نقدروا نمثلوا لا ماتيير. يعني هنايا لا ريبونس، هنا جو بروبوز اون ريبونس، غنقترح واحد الجواب. يعني nous pouvons la représenter par des particules، نقدروا نمثلوها بواسطة ما يسمى لي بارتيكول، يعني جسيمات، يعني أو يعني مواد صغيرة جدا تتسمى دقائق أو جسيمات. Très bien, alors on va analyser un document. Alors regardez avec moi. هنايا عندنا هذا لو دوكيمون هذا. يعني قال لك هنا la matière est constituée de milliers de particules très petites. يعني قال لك المادة تتكون من الآلاف، لي ميليي، آلاف ديال الجسيمات، يعني صغيرة جدا، très petite، invisible à l'œil nu، يعني لا ترى بالعين المجردة. Pour représenter ces particules باش نمثلو هاد الجسيمات on utilise des formes arbitraires، تنستعملو واحد الأشكال يعني موافق عليها. Par exemple مثلا دي بول، يعني دويرات، يعني كرات صغيرة، دي تريونغل أو مثلثات كما كنشوفو هنايا، أو دي كيوب أو مربعات أو مستطيلات، مفهوم، إلى آخره. إذا هنا le document ci-dessous est un modèle qui représente un corps constitué de la même matière. هنا قال لك الوثيقة أسفله ci-dessous كتعني أسفله هي est un modèle، هو واحد نموذج اللي كيمثل ليا، يعني هذا راه نموذج اللي كيمثل ليا ان كور، تيمثل ليا واحد الجسم تيتكون من لا ميم ماتيير، كيتكون من نفس الماده اللي كنسميوه كور بيور، يعني جسم خالص، يعني كيتكون من نفس الماده، مفهوم. اذا كون مثلا عطاوني هنا مثلث هذا، اذا ما يكونش كور بيور، مفهوم. اذا هنا راك شفنا ديجا لي كور سامبل composé ou les corps يعني les corps purs et les corps simples. يعني قلنا les corps composés عفوا، قلنا الجسم الخالص والجسم المركب.
تري بيان. الجسم الخالص هو اللي كيتكون من نفس المادة، بحال ما هذا دابا تيتكوننا من نفس المادة. الوغ اون باس لا باج سويفونت. Alors, هنا قال لك choisir parmi les propositions suivantes celles qui caractérisent la matière de ce corps, les particules qui constituent la matière. إذا هنا قال لك choisir يعني غتختار لينا parmi les propositions suivantes من بين هاد العبارات التالية، يعني celles هادوك اللي qui caractérisent la matière de ce corps، هادوك اللي كيميزوا ليا يعني المادة تاع هاد الجسم هذا. مفهوم؟ إذا نشوفو حنا قالك لي بارتيكول كي كونستيتوي لا ماتيير، يعني هاد الجسيمات هادو اللي شفنا، هاد المثلثات، يعني هاد المثلثات هادو اللي كيكونوا لي هاد المادة. إذا هما هاد المثلثات، يعني قالك كيفاش دايرين، واش سون ايدونتيك، واش بحال بحال. قالك سون ديفورمابل، واش يعني قابلة للتشويه، يعني يمكننا نطويوها ولا نديرو لها شي حاجة، إذا قابلة للطي. هنا سون ديفيرونت، واش مختلفة. سون انديفورمابل، غير قابلة للتشويه أو للطي. سوبغيز، يعني سوبغيز واش تقدر تهرس. نو سوبغيز با، واش ما تقدرش تهرس. إذا الأجوبة هنايا هاد الصحيحة هي سون ايدونتيك، يعني بحال بحال. سون ديفورمابل، واش قابلة للطي، نو. سون ديفيرونت، واش مختلفة، نو، راه بحال بحال. سون انديفورمابل، غير قابلة للطي، إذا هادي راه العكس ديال هادي، إذا فغي. سوبغيز، واش تكسر، لا. نو سوبغيز با، لا تتكسر، إذا نو سوبغيز با. تري بيان. الوغ ندوزو مانتنون جو روتيان. قال لك هنا لا ماتيير اي كونستيتوي دو بارتيكول اكستريمومون بوتيت، يعني قال لك المادة تتكون من دقائق يعني صغيرة جدا. إذا صحيحة. انفيزيبل ا لوي نو، غير قابلة يعني للرؤية، يعني لا ترى بالعين المجردة. لوي ني هي العين المجردة. انديفورمابل، يعني اي انديفورمابل، باش نقصد لو يونيك عين مجرده، يعني غير العين بوحدها، ما كاينش عندنا شي زايدين عليها شي حاجه، مثلا شي اباراي اللي تمكننا نشوفوا دوك الماء، مفهوم، شي جهاز ولا شي حاجه المجرده من ديك الاجهزه. اذا لو هي العين ني مجرده. انديفورمابل هي غير قابله للطي او التشويه، يعني هادشي اللي شفنا هنايا. لا ماتيير هي انديفورمابل اي كي نو سو بريز با، يعني تتكون دوك الدقائق اللي ما تينكسروش ليا، ما تيتكسروش ليا. اذا هنا دون ان كور بور توت لي بارتيكول سون ايدونتيك، فواحد الجسم خالص يعني بور، توت لي بارتيكول يعني جميع الجسيمات، دوك الدقائق، دوك المواد الصغيره اللي مثلناهم هنا بمثلثات، هما متشابهه او متطابقه، يعني سون ايدونتيك، يعني بحال بحال. الوغ دابا ندوزو لا ريبريزونطاسيون دي زيتا فيزيك دو لا ماتيير. لاحظوا معايا هنايا قال لك يعني ريبريزونطاسيون دي زيتا فيزيك دو لا ماتيير، يعني التمثيل ديال الحالات الفيزيائيه للماده. قال لك هنا comment peut-on représenter les différents états avec le modèle particulier، يعني كيفاش نقدر نمثل هاد مختلف الحالات بواسطة هاد لو موديل بارتيكولير أو هاد النموذج الجسيمي. إذا هنا باش نمثلو هاد مختلف الحالات، يعني الحالة الصلبة، السائلة، الغازية، يعني تنشوفو الخصائص ديال كل حالة. إذا par les propriétés de chaque état de la matière، يعني بواسطة الخصائص. إلا بغيتو تزيدونا الفيزيائية نزيدوها. إذا هذه غير اقتراح، يعني يقدر يكون هاد الجواب صحيح أو خطأ. إذا حنايا قال لك هنا باغ لي بروبريتي، يعني بواسطة الخصائص الفيزيائية ديال كل حالة للمادة. ألوغ هنا اون فا اناليزي ان دوكيمون، غادي نحلو واحد الوثيقة. إذا لاحظوا معايا، إذا هنا les documents ci-dessous représentent les modèles particuliers de trois états. إذا هاد
هاد الوثائق التالية كتمثل ليا، يعني قال لك النموذج الجسيمي ديال الحالات بثلاثة. إذا هنايا لاحظوا معايا ليطا سوليد كي دايرين فيه هاد لي بارتيكول هادو، يعني جد متقاربة ومنتظمة، مفهوم؟ إذا هنايا جد متقاربة ومنتظمة. هنايا في ليطا ليكيد يعني متقاربة ولكن غير منتظمة، يعني ما منظماش، ولكن راه بحال بحال. يعني هنا يعني بحال بحال، يعني تنهضر على هاد لي بارتيكول، هاد الدقائق، يعني مثلث ما عنديش شي دائرة ولا شي حاجة. ليطا غازوه كي دايرين يعني متباعدة ومشتتة، يعني غير منتظمة، مفهوم؟ الوغ عقلوا لهادي ليطا ليكيد، هادي ليطا عفوا هادي ليطا سوليد، ليطا ليكيد، ليطا غازول. يقدر يعطيكم دويرات هنا بلاصة المثلثات ولا المربعات على حساب، مفهوم؟ اذا غنشوفو لا سويت. هنا لاحظوا معايا عطينا واحد ليكزارسيس، قال لي كومبليتي لي فراز سويفونت اون اوتيليزون لو فوكابولير سويفون، يعني غنكملوا هاد لي فراز هادو اللي فيهم النقاط باستعمال هاد المصطلحات اللي عطينا هنايا. اذا انا نشرح لكم هاد المصطلحات. اذا بروش كتعني متقاربه، اوردوني منتظمه، سو ديبلاسي يعني يمكن ليها تحرك يعني تنتقل، فورم بروبر شكل خاص، تري بروش يعني جد متقاربة، ديزوردوني يعني غير منتظمة، كومبريسيبل يعني قابل للانضغاط، إلواني يعني متباعدة، اجيتي كتعني يعني بحال مشتتة. إذا سو ديبلاس دون تو لي سونس يعني تمشي يعني كتحرك في جميع الاتجاهات. اكسبانسيبل يعني قابل للتوسع. ونساو ما عطاوناش واحد المصطلح اللي هو ايموبيل، يعني غير متحرك، يعني ما كتحركش. اذا هنا اليتا سوليد عفوا في الحالة الفيزيائية، الصلبة يعني في الحالة الفيزيائية. لي بارتيكول هاد الجسيمات كي تيكونوا قلنا جد متقاربة، تري بروش يعني جد متقاربة، لي زون دي زوتر يعني من بعضها البعض، جد متقاربة من بعضها البعض. اي براتيكمون ولكن وعمليا كي تتكون ايموبيل يعني غير متحركة، يعني ما كتحركش عليها، تتكون متقاربة. ليتا سوليد اي كومباك يعني هادشي راه شفناه، ليتا سوليد اي كومباك يعني الحالة الصلبة، يعني كومباك يعني الحالة اللي تيكون فيها الجسم متراص، يعني الجسم الصلب متراص. يعني الا شفنا ليتا سوليد فيها جوج، كومباك يعني كومباك، هنا تنهضروا على الكومباك يعني اي اوردوني ومنظم. ليتا سوليد كي دايره، اذا كومباك متراصه اي اوردوني ومنتظمه. سي بور سيت ريزون يعني لهذا السبب كو لي سوليد اون اون فورم بروبر، لهذا السبب علاش لي سوليد تنقولوا عندهم شكل خاص، لان عندهم دوك لي بارتيكول دوك الجسيمات تري بروش، ايموبيل، اي كومباكت اي اوردوني. داكور. الوغ هادشي علاش نقولو لي سوليد اون اون فورم بروبر، عندهم شكل خاص. اذا ندوزو مانتنون لاليتا ليكيد. اليتا ليكيد لي بارتيكول يعني في الحاله السائله لي بارتيكول تيكونوا تا هما ماشي جد متقاربه، تيكونوا غير متقاربه حتى هي لي زون دي زوتر يعني مع بعضها البعض. اي بوف و تيقدروا يتحركوا، بوف سو ديبلاسي. هنا قلنا على ليتا ليكيد يعني ايموبيل دوك لي بارتيكول، ولكن هنا بوف يعني يقدروا يتحركوا لنا شويه. لي زون بارابور aux autres يعني تقدر ديبلاسا مع بعضياتها. ليطا ليكيد حتى هي اي كومباك اي ديزوردوني. اذا هي ليطا ليكيد حتى هي تنقولوا عليها متراصه ولكن غير منتظمه، ديزوردوني. هنايا قلنا اوردوني منتظمه، هنا ديزوردوني، فهم؟ قال لك سي بور سيت ريزون، هاد سي بور سيت ريزون كتعني يعني ولهذا السبب، راه تقدروا تبقاو تستعملوها حتى في اللونغاج في لا لونغ فرونسيز مثلا، كتقول لي اي سي بور سيت ريزون لا في برودكسيون اكريت، ولهذا السبب كو ان لي ليكيد يعني السوائل نون با ما عندهمش شكل خاص، نون با اون فورم
propre. Très bien. الوغ هنا قالك à l'état gazeux يعني في الحالة الغازية لي بارتيكول كي تيكونوا دوك الجسيمات متباعدة sont éloignées l'usine des autres يعني مع بعضها البعض ils sont très agités يعني مشتتة ils peuvent se déplacer dans tous les sens هاي وتقدر تديبلاصا في جميع الاتجاهات هنا peuvent se déplacer يعني هنايا dans tous les sens مفهوم هنايا قلنا غير peuvent se déplacer ولكن ماشي في tous les sens يعني تقدر تحركها في بلايصهم ولكن هنا في جميع الاتجاهات alors c'est pour cette raison que لهذا السبب أن les gaz يعني sont compressible et expansible قابلة للانضغاط والتوسع اذا داكشي اللي شفنا دوك لي كاركتيرستيك ديال لي غاز يعني ديال الخصائص او لي بروبريتي فيزيك دوك الخصائص الفيزيائيه ديال الحاله الغازيه كومبريسيبل اكسبانسيبل هنا برهنا عليها علاش كومبريسيبل اي اكسبانسيبل تري بيان مانتنون ندوزو لهاد لا بارتي افون نقراو جوفوتيان إذا هنا لاحظوا معايا في جوغوتيان قال لك dans un solide les particules sont en contact يعني تنهضروا على في جسم صلب هاد الجسيمات تكون en contact يعني تكون ملاصقة مع بعضياتها elles sont liées تيكونوا مرتبطين et pratiquement immobiles وتيكونوا غير متحركة يعني ما تنقولوش peuvent se déplacer يعني غير متحركة immobile l'état solide est compact et ordonné يعني الحالة الصلبة هي متراصة ومنتظمة عقلوا على هاد منتظمة مزيان ce qui explique que les solides ont une forme propre هذا هو اللي كيفسر عاوتاني هاد ce qui explique عقلوا عليها الذي يفسر بلاصة داك لهذا السبب قلنا هنا ce qui explique الذي يفسر que أن les solides ont une forme propre عندها شكل خاص هاد الحالة الصلبة إذا هنا قالك dans un liquide يعني في واحد الجسم سائل لي بارتيكول سون اون كونتاكت يعني هاد الجسيمات هي تكون اون كونتاكت يعني قريبه لبعضياتها elles sont peu liées يعني متقاربين غير شويه ils peuvent se déplacer ولكن تيقدروا يتحركوا l'état liquide est compact et désordonné يعني الحالة السائلة متراصة ولكن désordonnée غير منتظمة ce qui explique que les liquides n'ont pas de forme propre et peuvent couler يعني هذا هو اللي كيفسر أن لي ليكيد ما عندهاش شكل خاص وتقدر تجري بحال الماء يعني قابلة للجريان يعني إلا خويتو كيبقى غادي مفهوم dans un liquide يعني dans un gaz عفوا في الحالة الغازية les particules sont éloignées يعني دوك الجسيمات كيكونوا éloignées يعني متباعدة et très agitées يعني ومشتتة l'état gazeux est dispersé et très désordonné هنا l'état gazeux عقلوا عليها كي تتكون dispersé يعني متفرقة يعني دوك الجسيمات ديالهم et très désordonné وجد غير منتظمة يعني ما منظماش ce qui explique que les gaz sont هذا هو اللي كيفسر أن لي غاز قابلة للانضغاط sont compressibles قابلة للتمدد sont expansibles très bien alors دابا ندوزو جو مونطرين لاحظوا معايا هنايا هذا سهل غير أتدرب les documents 1 2 3 dans le modèle particulier d'une substance dans 3 états physiques إذا قال لك هاد الوثائق 1 2 3 تعطينا هاد النموذج الجسيمي ديال واحد المواد يعني dans 3 états physiques اللي في الحالة 3 فيزيائية يعني هنايا راها باينة غتبان لكم فين هي الحالة الصلبة هي هذه الحالة السائلة تكون تقريبا هي هذه الحالة الغازية هي جد متفرقة إذا باينة الدرس راه تري فاسيل هذا راه غير مكمل لداك الدرس ديال لي 3 états physiques de la matière إذا هنا associé à chacun des documents un état de la matière إذا هنا قال لك عطيني كل دوكيمون l'état de la matière الحالة ديال المادة ديالو إذا دوكيمون واحد liquide هو دوكيمون 2 solide دوكيمون 3 gazeux فهم قال لك justifie chacune des réponses يعني علل جوابك إذا علاش هذا
liquide car les particules sont proches لأن دوك الجسيمات متقاربة et désordonnées وغير منتظمة. إذا متقاربة وغير منتظمة. علاش هنا solide car les particules sont très proches يعني هنا جد متقاربة و et ordonnées ومنتظمة. مفهوم؟ هنا علاش gazeux car les particules sont éloignées لأن الجسيمات متباعدة et dispersées يعني ومتشتتة. مفهوم؟ إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي. إذا غيكون التمارين ديال هاد الدرس باش ندوزو للدرس ديال لا شالور.